مساء الخير عليكم خياتي العزاز، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تلقاكم la vidéo باحسن حال والاحوال. اليوم جبت لكم فيديو ولا جدول تنظيفات رمضان. على بالكم بلي قريب رمضان، على بالنا بلي التنظيفات كامل حيطيحوا علينا. اليوم جبت لكم جدول التنظيفات راح يعاونكم بزاف، وهذا الجدول نعتمدو انايا يعني ملي تزوجت وانا نعتمد هذا الجدول. ما كاينش كيما تشدي ورقة وستيلو وتبداي الخدمة تاعك تاع الدار تكون منظمة. كما تعرفوني خياتي العزاز، دائما انا الورقة والستيلو يعاونوني بزاف في الخدمة تاع الشغل، parce que علاه كي ندير ورقة وستيلو نكون دائما منظمة، على بالي واش راني نخدم، على بالي واش راني ندير. عماله ننصح كل وحده دير ورقة وستيلو. قبل ما نبداو la vidéo تاعنا خياتي العزاز، نتمنى منكم انكم تشتركوا معايا في القناة، تفعلوا زر الجرس باش يلحقكم كامل جديد تاعي. مازال جديد، مازال بزاف بزاف نصائح. ما نخليش الشغل يتراكم باش لا انا دائما نحب كل مناسبة ولا موراها لازم ندير تنظيف عميق للمنزل، من حيث الرداوات، من حيث البيبان، من حيث انا هكا. كاين عباد يقول لك ما تخدميش في الدار بزاف، راجلك يخدعك، راجلك يخليك. انا من هاد النقا يقول لك ينوض من الصغر مش ما عنده علاقة مع الاخر، يقول لك انا ندير dégraissage، انا ندير هادي ندير هادي، ما عندوش علاقة مع الزواج ولا الزوج يخليك ولا. المهم كي تكملي تخدمي شغلك وتنقي دارك، تروحي دار روحك تفحفحيها، تدوشي، تجبدي شعرك، ديري شوية تاع الماكياج، pourquoi pas، هكا باش دائما تكوني انيقه في دارك. و bien sûr دارك دائما تحسي روحك فيها ملكه، parce que تكون نقية. الدار اللي كي تكون مسخه ال moral يكون حابط، يكون déjà كي تكوني برك ماشي غاسله شوية تاع ماين moral ك يحبط. يا ما بالك عندك ريداوات، عندك كوفيرطات، عندك زرابه، عندك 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 عندك، يا ما بالك يكونوا عندك هذا، واش راح ديري؟ تقعدي دائما يا ربي واش ندير، يا ربي عندي خدمة، يا ربي داري راهي هكا، يا ربي هكا. لا تقعدي دائما تخمي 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 تخمي. إبا معايا ومع روتينات ام لطفلين نقول لك حبيبتي راح ت continuer ان شاء الله دارك دائما تقعد معاك. كنت راح ديريها لروحك انه دارك تقعد نقية، ولادك يقعدوا نقيين، تستقبلي اي مناسبة بالنظافة. النظافة كما يقول لك نظافة من الايمان. عودي روحك المناسبات كامل، احنا عندنا مناسبات دينية هايلة نستقبلوهم بالنقاء، هذه يعني من عاداتنا وتقاليدنا. اليوم جبت لكم هذا الجدول راح يساعدكم. نبدا لكم باذن الله في الجدول، وان شاء الله حبيباتي الغاليات يفيدكم. تابعوا معنا الجدول كما راكم تشوفوا هنايا. ما باليش كاين في تليفونات راح يشوفوا الجدول، وكاين تليفونات ما راحش يشوفوا، parce que ال système اللي مطلعه به الفيديو شوية ناقص على l'espace. كما راكم تشوفوا هنايا قلت لكم يوم الاحد درت غسيل تاع الريداوات. تحكمي الريداوات كاع اللي في الدار نحيهم يا حبيبتي الغالية، وما ديري حتى ريداوات remplacer هم، ما ت remplacer ش حتى ريداوات، نحيهم، خلي هكاك دارك سمانه اسبوع، باش كي تكملي يوم الجمعة تكملي التنظيفات تاعك تعاودي ت placer كلش، تحسي بواحد الراحة نفسية. normal دار بلا ريداوات ما فيها والو حبيبتي. تغسلي ريداوات الشورى تاعك وال couvertes وال couvre-lit والزرابه. قولوا لي نعيمه راكي مركتيها هذو كامل في نهار. ايه نقول لك حبيبتي شوفي، عندك الريداوات تلوحيهم في الماشينه، عندك الشورى الا عندك شورى ديريها في الماشينه، الا عندك ماشينه كيما تاعي راح الشورى ننصحكم الريداوات هذوك تاع الشورى ديروهم ب la vapeur، راح تجيكم ما شاء الله شغل ما حاش يخسروا لكم، حتى الا فيهم العقاش ولا ما يخسروا لكمش. عندك les couvre-matelas تما هذوك تاع اللي نغرفوا بهم les matelas تاني في الماشينه. عندك الكوفرتات اللي عندها ماشينه تاع 12 كيلو ونص وطلع، هذيك تقدري تغسليهم في الماشينه. اللي ما عندهاش حبيبتي عليك وعلى الباسينه، vive الباسينه كيما يقول لك. انا نحب الكوفرتات بالباسينه ما نكذبش عليكم. المهم نقي كوفرتاتك، راهي خرجت الشتا، هذاك هو باش تخبيهم زيدي شوية راح تخبيو الكوفرتات، نجبدو غير les draps. عندك les couvre زرابه، و bien sûr قلنا les couvre-lits تاني راح يتغسلوا في الماشينه. هذا ما كان حبيبتي. نهار الحد راح تنحي عليك كاع الخدمة هذيك الكبيرة كاع تنقصيها نهار الحد، هكا تولي نشيطه. على بالكم كي تخدموا بزاف في نهار تولي نشيطه، l'envie باش تكملي دارك. عندك يوم الاثنين درت لك غسيل الابواب والنوافذ، تحكمي البيبان تاعك كامل تغسليهم، نحي تواقي غسليهم كامل، ولا من اللي ما تنحيهمش ما تقدرش، شغل بال balai برك ولا بالشيتا حكيهم كامل نشفيهم، هكذا راح تكوني كملتي البيبان تاعك والنوافذ. نهار اثنين راكي ريحتي parce que غسلتي نشرتي، دخلي هذوك اللي غسلتيهم ونشرتيهم كاع طبقيهم، الله الله يكونوا مفحفحين يريحوا ريحه النقا. هنا كما راكم تشوفوا حبيباتي الغاليات يوم الثلاثاء. تروحي للكوزينه، هذيك الكوزينة خدمتها ما تخلصش على بالكم. ديري تنظيف الاواني الحديدية والزجاجيه، تحكمي ال fautif تاع الحديد كاع نقيهم، ومن بعد تروحي تاع الزجاج خفاف ماشي بزاف، حتى كون تكوني مخبيه في les buffets، في les placards، تجبديهم نقيهم كامل. ما تخليش ماعنك موسخين. ماشي مليح كي تخلوا الماعن بالغبره ومسخين، اسمها بالغبره، ماشي نقولوا بالماكله، بالغبره في les placards، راح تجي فيهم طاقة سلبيه، وقول لك الشيطان يدخل فيهم كي تخلوا الحفاح، سواء حوايج سواء كلش مخبيين دايما في بلاصة ما تجبدوهمش تهوهم. Surtout دوك الحوايج نعلقوهم حنا في الخزانه. انا des fois مرة على مرة نجبدهم نعلقهم ب les cintres في الحبل. تنظيف الثلاجة والفرن، الثلاجة والفرن لازم تنقيهم bien sûr، déjà حنايا à chaque fois نقوهم، mais باش الكوزينة تاعك تنقى وتضوى. عندك يوم الاربعاء تنظيف عميق لل faïence تاع المطبخ. هذاك ال faïence تاع المطبخ على بالي بلي راهو كامل مزيت من الطيابه تاع رمضان، على بالي راني شفت دارك من الفيديو. تحت ال potager عندك تاني باينة تحت ال potager لازم تنقى تاني، surtout اللي ما عندهاش ال équipé. الا عندك ال équipé راكي كنتي جبتي كامل هذوك الماعن وراكي نحيتي لهم منهم الغبره، نحيتي منهم الطاقة السلبية اللي كانت فيهم. عندنا نهار الخميس تنظيف عميق، عندك الصاله وغرفه النوم وال couloir. الا حبيتي تديريهم كيما راني دايرة لكم انايا، الا حبيتي ديريهم ديري لهم نهارات وحدهم، الحد واثنين ونهار الخميس، parce que كيما انا كاين les saumons باش نقصي عليك نهار الخميس. الاثنين شتو درت لكم غير الابواب والنوافذ، parce que كي انا نصوم نهار الاثنين نخمم في هذوك les saumons، كي صايمين بيسو نطيبوا ماكلتنا ونفطروا نكونوا شوية عيانين وديخانين. المهم الا حبيتي ديري الصاله بالحد ولا غرفة النوم باثنين ديريها انت واش حبيتي. عندك تاني ال couloir، sinon ديري تنظيف عميق لل couloir، غسلي la faïence تاعو كامل، والصاله وغرفه النوم خليهم وحده لحد وحده اثنين بالوحدة تسمى. عندك يوم الجمعة ترتيب وتنظيف المنزل من الغبار ومسحه مسحه خفيفه. كي تنحي الغبرة bien sûr حطيه الغبرة شوية في الارض، عاودي دوري كامل امسحيه bien ونقيه. شوفوا هاد النصائح يا البنات راني جبتهم ليكم تلقاوهم حجه وفرجه، ان شاء الله راح ندير لكم les vidéos تاعهم. ماذا بكم تشتركوا معايا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يلحقكم كامل الجديد. نقول لكم الى اللقاء.